السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه يا اغلى الناس. يلا حبيبه القلب، j'aime و partage وكلام شباب كيما نتوما، ويلا نروحوا نكملوا حكايتنا. ان شاء الله تعجبكم برك الحكاية، لانه شوية مختلفة على العادة وعلى الحكايات اللي قبلها. يلا نبداو بسم الله وعلى بركة الله. بقات مع تخمامها ساهية في الحل اللي فات على مخها، ما نعرف نسموه حل ولا انتحار. باش دير خطوة كيما هكا لازم تحفر حفرة غارقة وتجبد قلبها مصدرها وتدفنوا في هذيك الحفرة وما عادش تتلفتوا. لازم تقتل أي إحساس فيها. فقط بعد ما نسح الهواء البارد، بعد ما برد دمها من الجري، هذاك تلقى الغنم مازالت سارحة والكلب في وسطهم. جاعت ياسر، جبدت نص كسرة فيها شوية دهن، عطتها لها عمتها هنية تاكل فيها بشوي. كملتها وراحت تحت الشجرة وقعدت درقت على الهواء وتتمنى وتحلم بالنهار اللي تخرج من هذا. بقات هكا الغنم مرة سارحين ومرة يبعدوا، تعاود توقف ترجعهم. تعبت والبرد كلالها نصها، حتى تشوف في واحد ثاني سارح كيفها، راجل يبان في عمر واحد 28 سنة، رقيق ويقتل كي حالتها. ضحكت على روحها كي قارنت بينها وبينه، مكاش فرق. كملت الدور في الزوايل، كي بعدت على هذاك السارح ردت النفس ولات تمشي بالعقل، تمشي وساهية. غيظتها روحها، حابة تكون كيف أي طفلة تحوس على حوايج بسيطة، حابة ترقد مرتاحة بلا خوف، تلبس حوايج نظاف ومش مقطعين، وتاكل ماكلة سخونة، تشبع نوم وتنوض تلقى واحد يحن عليها. ما زالت ساهية وما فاقتش غير صوت الرعد والبرق كيضرب في السماء وضوات الدنيا وطاحت عليها النو قاوية. تفجعت وشافت المعيز كيفاش ولات تجري وهاربة منه، والنعاج بداو يركسوا. قالت نعلبو زهري الحلوف. كي زربوها المعزات ولات تزرب وتسوق في النعاج وخايفة يهملوها. ما جات توصلهم للدار كان روحها خرجت. نهار كامل وهي لبرا، الشر والبرد والتعب، وزيد كملت عليها النو. حلت عليهم باب الزريبة ودخلتهم وحطت لهم يعلفوا، مبلولة وتزرب غير وقتاش تحكم في بلاصتها. هي هكاك وتسمع في صوت عمها قدور، قالها واش الزوايل شبعوا اليوم؟ واش تعاف الصوت هذا يا ربي؟ قلت له هيه اني ديتهم جهة الواد كاين الحشيش. سكت مدة وبعد خطفها من شعرها، قال لها بصوت كله شر، النعجة العاشرة الحامل وين هي؟ كي قال لها النعجة العاشرة وين هي، هي قلبها ولا يضرب في الألف. قالت له بصوت خايف، أني سكتهم كل جبتهم كيما موالفة. زاد كبش في شعرها، قال لها النعجة العاشرة ما كانش، ويضربها بكف لين طاحت في الأرض. شافته كيف رجع يحسب فيهم، هربت راحت تجري لجدتها وخطفت البريكة تاع الضوء باش تجري. تفركت وتحوس على النعجة تجيبها قبل ما يحكمها ويقتلها، بصح هو زربها وخطفها من شعرها، وجهه كحل وبارد والشر يقطر منه. النعجة وين هي؟ قولي وين هي؟ اليوم نحي لك روحك. وهي تبكي بالشهقة وتحلف باللي ساقتهم كل مع بعضهم كيما موالف. وقاعدة تشوف فيه كيفاش يلوي في السيلان رقيق، يلوي فيه وهي تترعد بالخوف. قال لها النعجة وين هي؟ قالت له والله ما على بالي، والله سقتهم كل كيما موالفة. عيطت عيطة واحدة كي جاتها الشحطة تاع السيلان في فخاضها، حتى نقزت من بلاصتها ولات تشحطت ليه وتحاول فيه، يا عمي رحمني بجاه ربي ورحمة سيدي تحت القبر رحمني. قالها نرحمك؟ قولي كيفاش نرحمك؟ هاوليك. وهي تعيط بطول صوتها. بعد ما برد فيها قلبه وزرق لها لحمها بالسيلان، ما كاش شكون يسلكها ولا يفكها. طبس لها وهزها من شعرها وهي تترعد من البرد وتشهق من البكا، وطيشها برا البرد والنوم. وقالها نسحقك ضرك تفلي الدنيا على النعجة، تجيبيها تموتي، ما كانش حل آخر. الدار ما ترجعيش ليها إلا والنعجة معاك. وقفل عليها الباب هذاك ودخل. وقفت تشهق روحها رايحة تخرج، تشوف للنو والهوا بارد وزيد الحالة بدات تظلام، بصح خايفة ما عندها حتى حل، منا تكوي ومنا تشوي، ماشية ودموعها على خدودها. والشهقة ما حبش تحبس، وهز البريكة مشى على الضوء. مازال ما وصلش وقت المغرب، بصح بدات الظلمة. خايفة ما تلقاش النعجة، وخايفة من عمها يقبض لها روحها، وخايفة من الظلمة، وخايفة يحكمها كاش سارح هنا يتعدى عليها ويطفرها فيها، تنوض لها كاش روح وتخرجها من عقلها. تمشي وتترعد راجعة البلاصة اللي كانت سارحة فيها. تفركت على النعجة هذيك اللي أغلى من عمرها. هي بقات تفركت والدنيا خالية والنو بدات تحبس، بقى غير الهواء. وصلت وين كانت سارحة وبقات تفركت وسط الكليل والشيح حتى لقيتها في وسط شجرة تحشيح كبيرة قاعدة ثم والدة جايبة خروف صغير. زادت شهقتها وفرحت وماتت بالفرحة. هزت هذاك الخروف الصغير في يدها وتبعتها النعجة على جل ولدها تصيح وراها، بصح لقات الحالة اللامت. عادت تزرب في المشية وخايفة، رجليها من تحت يضربوا في بعضهم والبلاصة بعيدة. ولات تجري، خوفها الكبير تنوض عليها كشروح. ولات تجري والنعجة وراها تصيح، بصح فجأة ولات تسمع في وسط دجاجة تقوقي. ايو منين جا الدجاج هنا في هذه البلاصة المقطوعة الخالية؟ حبست في بلاصتها وثبتت وزادت نفس الشيء، تشوف في دجاجة كحلة تقوقي. بقات تتبع فيها باش تحكمها، كل ما تجري الدجاجة تبعها غالية. هبلتها بعد باش ضربت في راسها باللي الدجاجة هذه من وين جات، حتى وهما ما عندهمش الدجاج. هزت راسها تلقى روحها بعدت والدنيا ظلامت. ضربت في راسها باللي هما ما عندهمش الدجاج، والنعجة مازال تصيح على ولدها. زادت فرقت بالبكاء ولا تستغفر وتذكر في ربي، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. تجري وتسمي في ربي، قريب ما ماتت من الخوف، والنعجة تصيح من وراها وتجري ورا ولدها من الخوف. ما فهمتش لا وين رايحة ولا وين راهي، تجري وخلاص. من الظلمة طاحت في السدرة تاع النبق، لصقت بكلها في هذيك السدرة والشوك يدق فيها وهي تبكي. حطت الخروف وقاعدة تتهدد بالصوت، ما جات تسلك روحها من هذاك الشوك حتى روحها خرجت. عاودت هزت الخروف وراحت تجري، وصلت للدار، طبطب الباب حلو عليها، عطاته النعجة والخروف قالها كل ما جبتيش الليلة نقبض لك روحك، بدلي وجهك من قدامي. دخلت لهذيك الدار، حطيت يدها على فمها، بكات بكات وتعدد بالصوت، بصح قافلة فمها حتى تقطع لها النفس، قلبها قريب يحبس. تبكي وتهدر، وعلاه يا ربي، وعلاه واش درت في حياتي حتى نتعاقب هكا. من نهار ولدت الأب مات والأم خلاتني وراحت، ما درت حتى ذنب نتحاسب عليه، لوقتاه نبقى هكا في هذا العذاب؟ وقتاش تشوف ليا وتفرج عليا يا ربي؟ الناس كل دايرة الحرام ومخليه ما دايرة وعايشة لاباس بيها، وانا اللي ما درت والو نقعد نخلص. بقات هكاك تبكي حتى تنفخوا عينيها وصوتها بح. وقفت وشعلت شمعة وشعلت البريكه وطيشت فراشها فرشاتو ونحات قشها المبلول وراحت مست الاخرين لقيتهم شاحو. هزتهم وهزت البريكه وتشوف في لحمها بكل زرق وزيد في المارات تاع الشوك. زادت حكمتها الغصة وشهقت ولبست قشها وراحت دخلت يدها تحت السده. لقات مرت عمها مخليت لها خبزه كسره وشوية شكشوكه. قفلت الباب بالجدره مليح وطاحت تاكل وتشهق حتى كملتهم وقالت مانيش غالية ومانيش مرا كل ما نخليها لكمش البقعة هذه تاع الهم ونروح، والله يجي نهار وتعودوا تشوفوني وما تعرفونيش. تكات في بلاصتها تشهق وساهيه في حياتها اللي كلها ميزيريه وهم. بصح فجأة ترسمت على فمها ابتسامة صغيرة كي تفكرت باللي غدوة جمعة ورايحين يجوا ولاد عمتها تشوفهم وتغمضوا عينيها وما فقتش أصلا كيفاش رقدت. صباح نهار جديد، ما نقولوش صباح لأنه في الشتاء حتى وتكون صبحة يبقى الليل. نوضتها جدتها على 5 تاع الصباح، البرد والنو دايرين حالة. ناضت منشوعة من النوم، قالت لها جدة وش بيك تنوضي فيا؟ قالت لها نوضي نعاونو قدور رايح يجيب يدي يبيع الزوايل. ناضت تلمدت مليح وقعد يجبد في جداوين والمعيز، اداهم ونوض الطاكسي وراح. نلقى مرت عمي لابسه واجدة، قلت لها وانتي على خير وين رايحة؟ قالت لي رايحة اليما نطلع عليها. كبتي شعلت عليها. وكاش ما تحن عليا ونجي. قلت لها انتي هبلتي، الدنيا ليل والنو والهوا، تقدري تروحي وحدك؟ ضحكت وقالت لي ايه يا غالية، كنت تشوفي القلب هذا. وحطت يدها على قلبها كيما تقول يما راني ماكله قلب بهيمة، ما عنده باش يفيدني الخوف. انا الصراحة خفت كون يرجع عمي قدور وما يلقاهاش اليوم، كل اللي يتكى علينا القبلة ويذبحنا. قلت لها يهديك ربي، خلي حتى يطلع النهار وروحي في ساعة ورجعي، اصلا كون يرجع تو نموتوا كل. قالت لي لا راني مثبتة عليه، هاو راح صايي. قلت لها ما تخافيش. قالت لي فات عمري على الخوف، الشي اللي خايفة منه كل اني عايشه فيه، مازالت الموت خلي نموت. قالت لي هيا ما تعطلينيش، نشوف فيها كيفاش راح تجري مرت عمي هذه ثاني ضعيفة كيفي، كي تشوفها كيفاش تجري وكيفاش تصوتي من فوق الجبولات تقول فارس. راحت تجري سابقه الريح. انا حطيت يدي على قلبي وما قدرتش نرجع نرقد، الخوف ما خلانيش. قعدت شوية في الفراش، جدة رجعت شخرت وانا جفاني النوم. وليت تقعدت ولبست قشي مليح وخرجت ورحت للدار اللي يرقد فيها عمي ومرته. لقيت العافية شاعله في شميني، قعدت حذاه نتدفى ونخمم. قلت هذا هو، نقعد نشرب قهوة حتى يبان شوية الضوء ونخرج زوايل ياكلوا يشبعوا باش نرجع بركري ونلحق نشوف ولد عمتي. وليت طبست على البراس باش نهزها ونصب القهوة ونشوف في خيال تاع عبد طبس معايا حتى هو. استغفرت وقلت انا ثاني وسوست. صبيت القهوة ورجعت طبست باش نحط البراس هذا الجمر باش تبقى حذا الجمر باش تبقى سخونة. نفس الشيء طبس معايا الخيال تاع العبد كانه عبد معايا. او جدة راكده، عمي راح للسوق، مرت عمي راحت لبيت امها، انا وحدي هنا. وليت تلفت ورايا ما كان حتى شيء، لحمي شوك ودخلني وسويس. بصح تعودت من الشيطان ورجعت مديت يدي باش نهز فنجان القهوة وتتمد معايا يد الخيال هذاك يا يما، ونطيش كلش ونوقف. زاد وقف معايا الخيال، ثم انا خلاص حسيت الموت دخلتني مصباح رجليا وصايي. الدار ما فيها حتى واحد غير انا. قلت بسم الله الرحمن الرحيم، الخيال مازال. بصح فجأة نبحت الكلاب وما وليتش نشوف في حتى شيء، كي شغلت ما كان والو. استغفرت وشهدت وقلت انا هنا رايحة نجن، حتى النفعه تاع القهوة راحت. حليت الباب خرجت ورحت تساميت جده، على الاقل معايا عبدي ونسني خير من هي وحدي. قعدت مده حتى بدات النعاجه تصيح، عرفت وبان شوية الضوء. نط ونوض جدة وحليت باب الزريبة ورحت سارحة بالغنم نستنى فيهم وقتاش يفوت الوقت ويشبعوا. خلي نروح في نفس الوقت، خايفة لا مرت عمي تبطل اليوم ويسبقها قدور وندو فيها الطريحة تاع الموت. قعدت سارحة حتى بلني نفس السارح تاع البارح، او مش موالف حتى واحد يسرح هنا، كل واحد وبلاصتو. سكت وفات الوقت طويل وهذاك مازال لهيه ويخزر فيا. نكذب عليكم لو كان نقول لكم ما خفتش منه، حتى نشوف الزوايل تاعي ماشيين وبعدو رايحين يتخلطوا مع زوايلو. قلت له هاو انت دور زوايلك من هنا ماشي بلاصتك، نخاف يتخلطوا لي الزوايل. قال لي روحي دوري تاوعك. انا خفت منه، بصح واش ندير؟ كنت صرا كيما المرة الفايته وكاش ما تروح نعجة نموت، مازال تو لحمي مرضوض من السيلان. ورحت نجري ندور في النهاج وغلبوني قريب 80 راس. الراجل الصحيح طول وعرض، كون ما يكونش موالف بالصرحه والله ما يرجعهم. خفت هزيت الحجر ونضرب به في النهاج، اما ما حبوش، عطشوني هما تاع الصح وما حبوش يرجعوا. ولا السارح هذاك قال لي اي استناي استناي ندورهم معاك، وجا حذايا ويتفرج عليا. قلت له يا اخي بجاه ربي واش مجيبك هنا، روح اخطيني لا تدورهم معايا لا شي، هز زوايلك وتقعد من هنا. قال لي واش بيك واش بيك تفرفطي وحدك، نجمعوا شوية ونعج سهلين تو نفرزهم. ويغمز واش عفتو، بصح خفت انا هكاك ونشوف غير في حجره كبيرة فاتت من فوق راسي وعقبت بين الزوايل تاعي وتاع هذاك السارح. اتلفت وانا راح نموت بالخوف كون يطلع عمي قدور. خلات عليا اليوم، بصح كي تلفت اوف رديت النفس. كان راجل عمتي بوجمعه، واش فرحت نسمع فيه كي يعيط من بعيد. قال لي روحي قدامي، القدام هو جاي تو انا نجيبهم ونجي. جيت نتلفت للسارح هذاك، لقيتو طار ما كانش، راح جهة نهاجو. قعدت وأنا رحت ندور في الزوايل، شفتو كيفاش جاي وهز الحجر في يديه ويجري ويدور في النهاج وعيط عليا أنا بالغش، قال لي أني نهضر معاك. قلت له قدامي القدام تو أنا نجيبهم. قدمت القدام شوية وقعدت نمشي بشوية، ما نقدرش نروح بالنعاج تو، مازالوا ما شبعوش. نشوف فيه سبحان الله 5 دقايق عاود لم الزوايل الكل مع بعضهم وراح يهدر مع هذاك السارح. ما سمعتوش واش يقولوا، بصح يهدر بيديه وباين هدرتو فيها غش. وبعد السارح هذاك راحوا عمي بوجمعة جالية. انا قلت له واش بك عمي بوجمعة؟ عيط عليا قال لي واش مجيبك انت هنا، واش موقفك مع السارح؟ قلت له هو اللي جا جهتي وتخلطوا زوايد. قال لي خلطوا خلي يتخلطوا ولا يرنكوا، واش موقفك حداه، واش صحانية الوجه هذه؟ قلقني وبخصني. قلت له عمي بوجمعة يا اخي انا واش قاعدة ندير؟ كلمة بكلمة غاضتني روحي منه وحسيت بالحقرة اللي يجي فش فيا الغش. رحت نمشي جهة الزوايل وقعدت عستهم. جاليا قال لي بنتي ما يغيظكش روحك مني، راني نهدر لمصلحتك، الدنيا خايبة والناس ما ترحمش، كوني طفرها فيك واحد وين تروحي بعمرك. قعدت نشوف ليه قلت له حقا انا هي اللي حابة نصرح ونحلق مع الصرحة، عجبني حالي. قال لي على بالي راكي شاربه المرار وعايشة معيشتها تاع الكلاب، بصح حطي ربي ديما في بالك، يجي النهار وتخرجي بنيتي كل يوم. بقيت نشوف ليه وقلت له ما تدري بالك الشي اللي خايفين منه هذاك هو اللي سلكني من الجحيم هذا كل. كحل وجهه وقال لي ما تخميش في الشي مش قدو، وعلى بالك الطريق اللي تخمي فيها روحك رخيصة قدامه، على بالي بنيتي هني على روحك خالك. فرد حاجة اللي تملكها ما لا حطيها في عينيك. ما حبيتش نخليه يكمل، قلت له هيا عمي بوجمعة جبت ذراري. قعد يشوف ليا وجهه كحل تقول خارج من القبر. وبعد قال لي اني جبتهم مع جدهم. قلت له وانت وش بك جيت هنا؟ قال لي شفت العجوز وحدها ما كان معها حتى واحد، جاتني عيب نقعد في دار الناس بلا حتى راجل، وليت قلت ندور شوية حتى يجي واحد. يا اخي بنتي لي انتي ملهيه. انا الصراحة خفت من عمي قدور يخرج عليا يلقاني مع عمي بوجمعه دقدق لي عظامي، هو غير يسبب عليا. قلت له ما فيها حتى شيء، راك تعرف ما يقولش عليك والو عمي قدور، كون قعدت برك وزيد الحال بارد. تبسم معايا تبسيمه صفرا وقال لي تسحتي فيا بالقدر. قلت له والله والو، انا اصلا نزيد شوية ونروح، وكون يشوفني عمي قدور معاك يسبب عليا ويقتلني. قال لي معليش انتي ارتاحي شوية تو انا نروح نسرح بيهم، كي تجي مروحة روحي وحدك. وقال لي اني جبت لك شوية سقايط اني حطيتهم لك كيما موالف عندك يشوفك كي تروحي طول هزيهم. تبسمت معاه وقلت له يكثر خيرك والله. قال لي وين هو الخير؟ عند ربي، راكي بنيتي كيف ندى، واحمد ربي يغفر لنا برك، من حقك غدوه كي نموتو، وين حنهربوا من حقك غدوه كي نموتو. وطيت راسي وسكت. بعد قلت له عمي بوجمعة انت راك ما عندك حتى ذنب، لا مسؤولية، لا انت تقرب لي لا من دمك، العكس فيك الخير، ديما تتفكرني ونغيظك. قال لي ما درنا والو، هيا بنيتي انا نروح بعد الهي ونصرح لك بالزوايل وانتي ارتاحي من بعد روحي بيهم. هكاك كان بقى سارح بيهم وهو نقص عليا التعب غير البرد برك. بعد وصل وقت الغداء سقتهم ورحت نجري باش نشوف ولاد عمتي قاعدين يهبلوا، ورحت طول نجري نتحضن فيهم ونبوس. مازالوا صغيرين مساكن تيتموا على الصغر حتى امهم ما يتفكروهاش ربي يرحمها، ماتت على الولادة بنادى، وأحمد هو الكبير عمره 5 سنين وندى 4 سنين، عاقلين ونضاف على الكيف. جدة قاعدة تشوف ليهم يفكروها ببنتها الله يرحمها. عمي بوجمعة راجل وعليه الكلام، كيما تتعمتي ما قطعتهمش خلاص، الدراري ديما يجيبهم الجدة تشوفهم يقول الله لا يجعلني نقطع صلة الرحم، راهي معلقة في عرش الرحمن، وربي قال من وصلها وصلني ومن قطعها قطعني. بصح عمي قدور ما يعجبوش الحال كي يجي هو يقضي الجدة، يجيب لها ال dessert وحوايج تاع العزيز مثل الحنة وصبابط. عمي ياكل الماكلة ويحكم يدور علينا، حنا هنا يقولوا واش يجيبوا ليا وهو متاقي عارو برك. لقيتو قاضي لينا. وحتى مرت عمي جات عطاتها أمها كل خير، ديما تجمل لها حوايج، كي تلقى فرصة تروح تجيب من عندها. طيبنا الغدا والذراري يلعبوا، عجبهم الغنم والمعيز مساكين مش موالفين بيهم، فرحين. حطينا تغدينا، شبحت حتى وليت ما نقدرش نتحرك. حنا هكا وعمي قدور دخل بايع كلش، والله ما تفكرنا، وقال نجيب بيهم حويجة في يدي. قلنا شكون جاب هذو هنا؟ قالت له جدة او حطهم كيما لقاكش وراح. قال نضرب دورة في التراب. قال لها واش مجيبوا لينا؟ يحكم ولادو يخطي جرتنا، لكاش نهار نقتلو هنا. هو هكا يهدر وعمي بوجمعة يعيط قدور قدور. خرج ليه رجع هز الغدا، تغداو في الدار الاخرى. انا هي اللي نتنده ليهم، ندي لهم الماء وكاش ما يخصهم. اصلا والله ما تعطيني، عمري 25 سنة، ضعيفة عود، مع انا قصيرة نبان ما زلت في عمري 13 سنة. كملوا تغداو، عمي غير يقحر، كون ما حشمش شوية يسحتو. عمي بوجمعة على بالو بلي مش حاملو، قال له هيا مالا هذاك هو، نخليكم على خير، غالية جيبي لي الذراري. رحت انا نبوس فيهم ونعاود، والله ماني حبتهم يروحوا. جدة عينيها دمعوا. خرجت معاهم حتى الطاكسي تاع عمي بوجمعة. قال لي غالية بنتي ردي بالك على روحك، وكما وصيتك ما تفرطيش في روحك، حتى لا قصان رقبتك وزربي روحك، هزي الحوايج درقيهم قبل ما يشوفهم قدور. والجمعة الجاية كي نجي اني نجيب لك معايا حوايج تاع اللبسه نحطهم لك جهة الواد باش ما يفيقوش بيك. هو مازال يهدر وصوت عمي قاعد كالشيطان. قال لي غالية خشي واش مازلتي تدني؟ ورحت نجري دخلت وهما راحوا. دخلت للدار نجري، رحت قعدت شوية، دخل عمي الدار قلبها لينا بالحس والعراك. ولاد اختي ما راناش شايفينهم، واختي ماتت ربي يرحمها، ما يقعدش دايرني الطريق، راهو يحوس على الخبث. قلت له جدا وليدي بوجمعة نعرفوه من بكري، كان ساكن هنا وخاطيه متربي، من انعم الناس، راهو شافق فيا، شاف كبدتي مشوية، يجيب ليا في الذراري نشوفهم. تالي والله ما يحفزها البقعة هذه. قال لها اسكتي خير لك، انت راكي تحوسي دخلي لي الرجاجيل، تكحل لي على نساويني او جاي على الخبث. انا مت هنا، قلت كوني شوف الحوايج اللي جابهم لليوم نموت، ما فيهاش هدره. هكاك ومرتو باينة معمر قلبها ومحرشينها ماليها، كي تروح وتشوف خواتاتها بزي وحنا بزي تجي قلبها راح يتفلق. قلت له واش توي يخبث ليك على من راح يكحل، يكحل ليك على المعيز تاعك وعلى الرواحين اللي كاسبهم، تقصدني انا؟ وهي هذاك يشوف للزباله اللي كاسبها انت، عندك روح موت على روحك. ويجيها يجري طول ويخطفها من الشعر ويعطيها بكف. قالت له روح يا سلالة المجانين، يا ناتن يا جيعان. انا مت ما قديتش حتى نفكها، خفت يقرني معاها. عطاها طريحة بصح بردت فيه قلبها، غسلته غسيل الكرشها. انا مخي كل في هذوك الحوايج تاع الماكلة اللي جابهم لي وحطهم لي ورا الزريبه، عارفيني نجوع في كرشي، على ذيك مسكين يحب يكسب فيا ثواب. ورحت نتلبت بشوية بشوية باش نهزهم وندرقهم قبل ما يشوفهم. حتى مرت عمي كلبه في العريض تقري كلامان، بصح تحكم عليك حاجة ما تدري عليها وقتاش تبلاندي بيك. وصلت ورا الزريبه وطليت على البلاصة اللي قال لي حطيتهم فيها، نلقاه درقهم مليح، مستحيل يبانو، كون ما تكونيش على بالك ما تلقايهمش. انا مازلت دايرة لهيه ونحس في يدي تحطت عليا. تلفت مهزوزة ووجهي صفر، نلقاه عمي قدور. قلبي ولا في كرشي، خفت بصح المرة هذه ما خفتش يحكم عندي الحوايج اللي جابهم عمي بوجمعه، ولا خفت مفعيلو تاع الحلاليف معايا. كي حسيت بيدي تحطت عليا من التالي، لقيتو عمي قدور، صفار وجهي وقلبي تحلى، عرفتو رجع لفعيلو تاع الكلاب. انا ما صدقتش تزوج وتهنيت منه، من بكري يظل يتحرش بيا، من كنت صغيرة يظل يمس فيا ويحب يديني نسرح معاه وحنا باش يلقى راحته. وانا كي بديت تتحل عيني ونفهم الدنيا، عرفت باللي فعايلو مش تاع عم مع بنت خوه. رجعني من تخمامي صوته اللي قاعد كي صوت الخنزير، قال واش ديري هنا؟ وعيني هي يلعبوا كيف عينين الصوص. واش نكرهو يا ربي، واحد الريحة تجي منه تقول جيفه. قلت له جيت نطير الماء، حاشاكم ما عندناش طوالات نقضو حاجتنا لبرا ولا في الزريبه، يعني تقدروا تقولوا حتى حنا ننتموا لفصيله الحيوانات الناطقة. خرج لسانه ويدور فيه على شواربه وقال لي كون دريت بيك اني استنيتك حتى كملتي وجيت. صدقوني دار عليا قلبي قريب نتقيه. بعد قال لي تعبتي اليوم ما تروحيش تسرحي العشوه، خلي غدوه ونروحوا ندوهم يشبعوا مليح. ويمس في صدره. بعد نجيبوهم حط يدو على كتفي وقال لي روحي تكي شوية. انا عرفته من وقتاش وهو يخمم فيا ولا يشفق فيا. قعد حط يدو على كتفي وصوابعه غارسهم في لحمي، كون جا على الاقل عندي لحم غير العظام. تبسمت تبسيمه صفرة وجبت روحي ورحت نجري. دخلت حدا جده، خليته قفل الباب تاع بيته ورحت نجري جبت الساشيات اللي خلاهم لي عمي بوجمعه وجيت نجري. دخلت على جده، كليت الباب بالجدرة وقعدت نشوف واش جاب ليا. كانت قهوة وسكر، حليب، كاطو، فرماج، وباطة تاع زجاج كبيرة مخلطة كاوكاو وحسل، ومعاهم باطة شامية وتمر. هو من بكري يجيب لي الحوايج اللي كيما هكا ما يفسدوش. والله عمي بوجمعه دار فيا خير، اما اللي جابتني ما درتهوليش. انا هكاك فرحة بيهم، عينيا قريب يخرجوا بالفرحة. وتهزني جدة كي قالت غالية الكلبة بنت الكلبة منين جبتي هذا الشيء؟ قلت لها خلحتيني وش بيك، نحسبك كاليهودي، ولدك الشي هذا جابه لي صاحبي. قالت لي انا ندب، شكون صاحبك هذا واللي يجيب لك الخير هذا الكل؟ قلت لها صاحبي يا جدة صاحبي. قالت لي وليتي تصاحبي؟ قلت لها الناس كل تصاحب. قلت لها كولي كولي يا جدة في كرشك والسكتي وعمري كرشك. قالت لي يجيب لك لطمة على فمك. انا لا شفت لا سمحت. قلت لها ما لا ماذا بيك، حتى ولو شفتي ولا تسمعي ردي بالك تخرج كلمة من فمك، الواحد والله يذبحك معايا. وما تقوليش لمرت وليدك، ما تقولي لهاش. قالت لها جداتي اوكي على بالك باللي هذيك ثعلب تفيق بيك تفيق. قلت لها تو انا ندبر راسي، انتي بركي تسقسيك قولي ما على باليش. قالت لي ما عنده ما حضرني بصح بنيتي راني نعرفك هايشه والله يطفرها فيك واحد. قلت لها ما تخافيش والله ما ندير حاجة تضيعني، اروحي تاكلي شوية تمر نعرفك تحبيه. قدموا كل حتى شبعوا ودرقوا الباقي، وراحت غالية ضربتها برقده وما فطنت الا على صوت جداتها ومرت عمها. قلت لها غالية نوضي ننصبوا العشاء ونلموا الدنيا، عودها ظلامت وبعد نقصروا لها اوكي تعرفي عمك باين ما يجيش بكري. قلت لها الله يبارك. كملنا فرزنا الدنيا وحطينا الغنم من الماء والعلف، وجدة راحت تكسكس لينا. انا رحت كسرت شوية حطب ومرت عمي ترد في البرمة، وقاعدين نزربوا ونطيبوا قبل ما تظلام علينا. ايه اليوم رانا مقلشين متعشين كسكسي. كملت رحت حلبت المعزات وفيضنا الحليب، خلطناه مع لاصوص وحطينا تعشينا وخلينا حشا عمي. وبدات تظلام وعمي ما جاش، ولينا رحنا ربطنا الكلب حذا الباب البراني وكلب في الزريبه باش كون يظل سارق ولا حاجة ينبح الكلب. جدة تكات في فراش عمي وداتها عينها ورقدت. قعدت انا ومرت عمي حدا الشيميني وتحكي لي وغمزتني وقالت لي هي لاله غالية واش حابة تعرفي. تبسمت معاها ونشوف محسوب غير في عينيها من الضوء تاع النار، عينيني بانو تاع ثعلب باينة قارية الحيلة. ما ننسى واش كانت توصيني عمتي الله يرحمها كي كانت تقول لي عمرك في حياتك سرك ما تمديه حتى البنت المراة في الدنيا صاحبي الراجل وما تصاحبيش المراة. الراجل فيه défaut واحد وهي الشهوة، اذا عرفتي وين تحطي رجليك ما يأذيكش مهما كان خايب، بصح البلا يجيك غير من جنسك. اكبر عدو للمراة هي اختها، مهما قالت باللي نحبك ونعزك وبيناتنا عشرة، وحتى وكون تظلي انتي وياها مع بعض ما تعطيهاش الامان، خاطر المراة تحسدك على خيالك، علاش انتي عندك la taille وانا علاش هي باهيه وانا لا. تحسدك حتى الضحكة، شواربك كذب ولا صح، الراجل هو الراجل كي تكوني متزوجة به لاش تدي من عنده الطرايح ليل ونهار، تقول كيفاش هي عندها راجل اللي بات محضنها ومرقدها عنده وانا نبات وحدي. الراجل ما يحسدكش وما يغيرش منك وما يتمنى لكش الشر، اللهم اذا كان واحد زي قدور الكلب. بصح مرت عمي هذه تعرفوا شفت في عينيها الحسد والغيرة تاع اني انا بالك يكون عندي امل نخرج منها، وهي تقعد في الهم هذا، والحسود ما يحبلكش الباهي. رجعتني للواقع كي مستني هذه غالية وين رحتي؟ اللي ماكل عقلك يتهنى به ان شاء الله، يكون واحد يصلح برك. ضحكت في قلبي باينة طيش في الراشي باش تدي صحيح، ما لو قلت خلي نطيشها بعيد حتى ندي منها مصلحتي ونكمل اللي في راسي، وبعد كي تفيق ولا عند اللزوم ما تلقى روحها حاكمة عليا حتى حاجة. درت روحي قدمت ليها وحكمت لها في يدها وبديت نهدر بشوي، قلت لها واش تو نقول لك خيتي، عندك تكشفي لي حالي برك. قالت لي ابنتي تو هذه هضره تعرفيني خاطيني الشي هذا، موس واحد يذبحنا. قلت لها في قلبي قيو اللي قارية الذيب حافظ السلوقي. قلت لها مالا شدي عندك، الصراحة حابة ندبر الويجي. وهذا الصراحة ياسر، قلت نشوف كاش ما نطيح واحد منا يعود كاش ما يصرف علينا ينحي علينا الهم، واذا كتب ربي وخطبني والله نعمه منها نكون حذاكم في الدوار، واحد نجيبكم وتجوني، وحتى انا ندير دويره وليدات. ها واش قلتي تعاونيني؟ قالت لي يا وحيده علاه ما نعاونكش. قلت لها هيا مالا.